ورا ما تتعلم هاي المهارات والمراوغات راح تعبر فريق الخصم عبالك ما تشوفهم اصلا، هيج مخفيين، تظل بس تمشي وتتخطى 11 لاعب، حتى الحارس ما يسلم منك. واذا اخذك الواس روح للمدرب حتى تراوغه. فهسه لازم نتعلم شلون نقدر نراوغ هيج. هي المراوغه ثلاث انواع: اكو مراوغه بال double touch واللي هي ضغطتين متكررات، واكو مراوغات مختلفه، واكو مراوغات بال gear وهاي اسهل شيء. بهالفيديو راح نتعلم شلون نراوغ بال double touch وبالمهارات المختلفه. بس قبل ما نبدي، استلم الفائز بذاك الفيديو الحساب، وهاي الصورة للمصداقيه. بهذا الفيديو حيفوز واحد ثاني منكم هذا الحساب اللي بالصوره، فاللي يحب يشارك ويفوز يضغط على الرابط اللي بال bio وينضم ويدخل بالسحب. فيلا وياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. اول شيء راح نبدي بال double touch او الضغطتين المتكررات. شوف، من تشوف اللاعب اقترب منك دوس ضغطتين سريعات على الزر انطلاق وحرك ال gear باتجاهه. شوفوا شلون عبرته بطريقة اسطورية وكلش كلش حلوه. وهاي من المهارات المختلفه، حركة بسيطه، اول ما تصير قريب من اللاعب تضغط على انطلاق، تسحب ال gear هيك مثل ما تشوف قدامك، وراح تعبره بكل سهوله.